وبداية مسيره ولاعب شاب، فرصة مع نادي شلون ما نقول اقل مستوى من نادي الزوراء، العب وانا معار سنتين، طلعت اعاره وارجع كهرباء للامانة. بس بترجع لادارة الزوراء، ماكو رغبة حقيقية انه يهتمون باللاعبين النادي. انا لعبت ناشئين وشباب وياهم واخذت لقب وياهم بالشباب وبقيت بالاول، بس من تطلع اعاره وترجع يعني المفروض يكون اكو تفاهم بين اللاعب بين الادارة، او يكون مثل ما قال ماكو رغبة حقيقية وماكو اصرار. انت باكر عقبه من تروح بمكان تشوف اصرار حقيقي، يعني تشوف رغبة حقيقية. شلون الاصرار مال جبار كريم من ضربك راشدي؟ وين جبار؟ تعرف اني جبار. هي هاي الاصرار مال الاصدقاء وهاي لازم نشاقه. لا بس الراشدي كان مالته مؤثر. اريد الراشدي ما ليش ضربك جبار كريم؟ والله ما عرفت انه بوقتها نشرب بالنجف. اي انا اتذكر الموقف بالنجف، قاعدين نشرب شاي وهاي يعني خلصنا غدا، ما اعرف بوقتها كنا نشاقه انا وياه وهاي نصبنا ما ادري عليه، لا ما انا حولت علي هو ضاج، فمن ضاج فاجأة ضربني، انا عرفته ورحت لين تعرف هو اكبر مني. قالوا انقهر مؤمن. لا عادي جو اعتذروا مني. عوف الكاميرا سولف وياي. ما لك شغله بالكاميرا. اعتذروا مني لان هسه خابر جبار واخليه يسولف بالمباشر. لا طبيعية، يعني قلت لك هو مثل اخوي الكبير جبار واجهت مشكلة كلش كبيرة.